لو ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل الجرس عشان يصلك كل ما هو جديد. احكي لكم قصة بسيطة كده واتمنى ان انتوا تسمعوها. تعالوا نسمع. تعرفوا اوحش حاجة في الدنيا هي ايه؟ اختصارا لكل الكلام، اللي يعمل معاك حاجة انت شايف ان هو عمل معاك حاجة كويسة. احنا في زمن دلوقتي اقرب الناس ليك حتى ما بيدكش، لو قلت له انا في زنقة انا في ضيقة يقول لك انا ما اعرفكش. في الزمن ده اللي يعمل معاك حاجة حلوة افضل فاكرها له. اختصارا لكل الكلام، اللي يعمل معاك حاجة انت شايف ان هو عمل معاك حاجة كويسة. احنا في زمن دلوقتي اقرب الناس ليك حتى ما بيدكش، لو قلت له انا في زنقة انا في ضيقة يقول لك انا ما اعرفكش. في الزمن ده اللي يعمل معاك حاجة حلوة افضل فاكرها له. ما تنساش، مش قاسيين، سامحوا بعض، ما تقفوش لبعض على الغلطات. اللي بيحب واللي بيكون صادق في حبه ما بيقفش لحد على غلطة، ما بيقفش اللي بيحبهم على الغلطة. اتمنى الايام اللي جايه دي تكونوا كلكم كده بتحبوا بعض. اتمنى الناس كلها تحب بعض. بنكون عايزين التقدير، بس التقدير والاحترام. اقسم بالله العظيم احكي لكم قصه صغيره كده اتمنى ان انت تسمع. انا في مره شخص حكالي نزل من الامارات، كان يعرف الشخص ده كان نازل على الله، حصل بينه وبين اهله مشاكل ووقف معاه لوجه الله، بقى يديله ويعمل ويقول ايه. ما كانش بيحسب اي حاجه، ولا كان بيفكر مثلا انا بدي او انا بعمل خالص. ما كانش بيقول اي حاجه. الشخص ده في الاخر بعد اكتر من سنه ونص ولا سنتين بيدي، في الاخر بيقول له ايه، هو انت عطيتني ايه او عملت لي ايه؟ عطيتني ايه او عملت لي ايه؟ تعرفوا اوحش حاجه في الدنيا هي ايه؟ ان انت دايما تفضل تدي وانت بيكون من جواك بتكون يعني مش منتظر حتى كلمه شكر، ولا منتظر اي حاجه في المقابل. بتكون محتاج التقدير وتدي للناس، وتدي بإخلاص وبطيب وبنية صافية، وأقرب الناس تديهم وتديهم وتفضل تديهم، وما تكونش منتظر حاجة. انت بس بتعمل كده يعني زي ما نقول لوجه الله، عشان تمر الأيام. لو كان انت لو عملت حاجة يقول لك كل ساق سيسقى بما سقى، كما تدين تدان. في كل حاجة، في أي حاجة في الدنيا بتعملها بتحصل معك، تتردلك.